60 متدرب حصلوا على شهادة الجودة الصحية الGCI، 60 متدرب من جهات كتير هيرجعوا يرفعوا من شأن جودة الرعاية الصحية في المستشفيات اللي بيشتغلوا فيها.